هنوجه رسالة هامة جدا لكل أفراد المجتمع رجال ونساء كيف نتجنب ارتفاع ضغط الدم. واللي خلانا نوجه هذه الرسالة إن دلوقتي حوالي ثلث سكان العالم مصابين بارتفاع في ضغط الدم، وكمان عرفنا من الفيديوهات السابقة إن السيدات الحوامل إذا أصيبوا بهذا المرض قد يؤدي إلى تدهورات خطيرة في حالتهم وحالة الأجنة، وقد تؤدي إلى تسمم حمل ومشاكل أخرى. فابقوا معنا لنتعرف على 6 نقاط نقدر من خلالها نحن نمنع حدوث هذا المرض لأي فرد من المجتمع.